بريباريت 6 litchis لصحابي، واحد فيهم راح نعمرو بالخل وراح نقول لهم ندير معكم challenge، اللي كمل ال cheese الاول نعطي له 400,000. واحد فيهم راح ياكل ال cheese اللي فيه الخل. ششت، تبعوا معايا الفيديو. اللي كمل ال cheese الاول نعطي له 400,000. واحد، زوج، ثلاثة، let's go. وقيلا ما يحسوش يا خوتي. يا يا يا، شكون اللي كمل الاول؟ شكون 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 شبيه ساندويتش؟ ما باليش، ما باليش ريحة الملح زايد. او يبكي او يبكي. طلعت راسك، نقول لك حاجه. cheese تاعك معمر خل. لا شيء يعجبني، أريد أن أبكي. هيك حق ما درت له مقلب، نعطي له 200,000 بصحتك. خوتي، شكون اللي يجيب له cheese تاع الخل؟